الطائرات الشبحية، أحلام هتلر التي سرقتها أمريكا. معظمنا يقع في خطأ المعلومات العامة، فعلى سبيل المثال الكثيرون يعتقدون بأن القائد النازي أدولف هتلر قائداً ديكتاتورياً عنيفاً، والبعض يعتقد بأنه غبي. لكن العكس تماماً، فقد كان قائداً يأخذ بنصائح الخبراء ورفاقه العسكريون. وأما عن ذكائه فقد كان صاحب أفكار نيرة ومستقبلية، سنتطرد لواحدة منها فيما بعد. مثال آخر، جميعنا يظن بأن الولايات المتحدة الأمريكية هي أول صانعة للطائرات وقاذفات القنابل الشبحية. أيضا هذا اعتقاد خاطئ، فأول طائرة شبحية كان هتلر قد أمر بصناعتها لتلبية التفوق الجوي في حربه ضد الحلفاء، وقد أمر بتصنيع طائرة قادرة على التحليق بسرعة 1000 كيلومتر في الساعة وقطع مسافة 1000 كيلومتر وهي تحمل قنابلا بوزن 1000 كيلوغرام، وعرف ذلك المشروع باسم 1000×3. وبالفعل تمكنت ألمانيا من إنتاجها في أربعينيات القرن الماضي، إلا أن هزيمتها في الحرب العالمية الثانية مكنت الولايات المتحدة الأمريكية من سرقة مشروع الطائرة الشبحية الألمانية هورتن 229 والنماذج الثلاثة الأولية منها، وكونت منها حجر الأساس لطائرتها الشبحية والأولى في الخدمة الفعلية حول العالم F-117 نايت هاك. الشبح الألماني. تعد قاذفة هورتن 229 أول طائرة ذات أجنحة ثابتة من دون ذيل تيلس فلاينج وين، يتم تشغيلها بمحركات نفاثة، وقد تم تصميم نموذج عن الطائرة الألمانية بالأساس من قبل الأخوين ريمار ووالتر هورتن، ومن ثم تم بناؤها من قبل شركة غوثر واغن فابريك الألمانية في أواخر الحرب العالمية الثانية. أتت تلك الخطوة بعد طلب من القائد النازي أدولف هتلر الذي لاحظ الحاجة إلى قاذفة خفيفة بإمكانها التحليق بسرعة 1000 كيلومتر وقطع مسافة 1000 كيلومتر وهي تحمل قنابلا بوزن 1000 كيلوغرام، وعرف ذلك المشروع باسم 1000×3. وقد نجح الأخوان هورتن في جعل القاذفة الحلم الحقيقي تحلق في السماء في الأول من مارس آذار من عام 1944، وقد أثارت الدهشة جميع الخبراء الألمان عندما شاهدوا لأول مرة الطائرة بهيكل ديناميكي غير مألوف، وقد اجتازت اختبارات الأداء الأولية بأفضل النتائج ودون أي ملاحظة أو أخطاء جسيمة تستوجب تأخير تصنيعها. ولكون الطائرة العصرية تختلف كلياً عن بقية الطائرات الألمانية التقليدية من حيث الهيكل والتقنيات والمحركات وأنظمة الهيدروليك وأنظمة الملاحة وغيرها، فقد تطلب استحداث خطوط إنتاج خاصة بها، مما أخر دخولها في خدمة سلاح الجو الألماني وتوقف العمل على تصنيعها مع انحسار القوات الألمانية قبل إعلان الهزيمة وانتهاء الحرب العالمية الثانية في سبتمبر أيلول من عام 1945 بأشهر قليلة. ولم تسنح هذه المدة القصيرة بإنتاج أكثر من 3 طائرات هورتن 229. المواصفات. يتألف طاقم طائرة هورتن 229 من طيار واحد فقط، وقد جاءت هندسة قمرة القيادة بشكل سلس يسمح له بالوصول والتحكم بكل أنظمة القيادة والقتال والاستقرار دون عناء. وبلغ طول الطائرة 7.47 متر، وعرضها مع الجناحين 16.76 متر بارتفاع 2.81 متر، في حين بلغ وزن الطائرة فارغة 4600 كيلوغرام، ومع الحمولة الكلية شاملة الذخائر والقنابل والوقود 8100 كيلوغرام. للشبح الألماني محركان نفاثان من طراز جان كريس 004B بمقدورهما توليد قوة تصل إلى 17.4 كيلو نيوتن، ويعتبر هذا الرقم شيئا خياليا في تلك الحقبة. أتاحت المحركات القوية للطائرة الوصول إلى سرعة 1200 كيلومتر في الساعة، في حين كانت أحدث وأقوى طائرات الحلفاء في ذلك الوقت لا يمكنها تجاوز بلوغ سرعة 740 كيلومترا. التسليح. كان بمقدور القاذفة هورتن 229 حمل قنابل بوزن 1000 كيلوغرام،
أو قنبلتين بوزن 500 كيلوغرام للقنبلة الواحدة. يتم إفراغ الحمولة عبر بوابتين منفصلتين مما يتيح لها تنفيذ هجماتها بسرعة عالية. كما تم تزويد الشبح الألماني بمدفع آلي مزدوج من طراز MK 108 من عيار 30 ملم، قادر على إطلاق 650 طلقة في الدقيقة الواحدة وبمدى اشتباك يصل إلى 2800 متر، مما يعطي أفضلية للطائرة بتكوين نطاق آمن على حساب الطائرات الحربية التقليدية التي لا يتجاوز مدى رشاشاتها الآلية 900 متر. إلى جانب المدفع المزدوج تم إضافة 4 صواريخ حرارية من طراز R4M المضادة للطائرات، والتي كانت تحمل رؤوساً متشظية بزنة 3.3 كيلوغرام. تقنيات متطورة. لا يمكن الحديث عن أول طائرة شبحية دون الوقوف عند الهيكل المتميز، والذي جاء بشكل مثلث بقاعدة تحتوي على 3 مثلثات أخرى بحواف حادة لتشتيت موجات الرادار التي تنعكس منها. أما الإبداع فكان تجهيز هذا الهيكل بمحرك نفاث مزدوج ذو فتحات تهوية مباشرة، أعطى انسيابية عالية في المناورة وسرعة فائقة في التسلق بلغت 24 مترا في الثانية الواحدة. أيضا تصميم المحركات وفتحات الهواء المباشرة في التقليل من حجم الضوضاء الناجمة منها، وبالتالي صعوبة تعقبها من قبل الرادارات السمعية المستخدمة بشكل أساسي في ذلك الزمن. كما قام الأخوان هورتن بطلاء الطائرة بمكونات بدائية هي الكربون المستخلص من رماد الفحم وغراء الأشجار الطبيعي بهدف امتصاص موجات الرادار، الأمر الذي رفع من قدرتها على التخفي واختراق أجواء العدو دون مخاطر تذكر. ولأول مرة في تاريخ الطيران الحربي حملت طائرة هورتن أنظمة تصويب إلكترونية تساعد الطيارة على تحديد الهدف ودائرة الإصابة ودوائر الخطر، بهدف تحقيق أعلى نسبة في تحقيق الإصابة وأقل نسبة خطأ. كما تم تجهيز أنظمة تصويب إلكترونية مرتبطة بالمدفع المزدوج، منها شاشة رقمية تتيح لقائد الطائرة تحديد الطائرات المعادية من الصديقة ومدى بعدها وزاوية تحليقها بهدف توجيه المدفع للأجسام الأكثر خطراً وقرباً لها، على عكس الطائرات التقليدية التي كان طياروها يرتكزون على المشاهدة البصرية بالعين المجردة خلال الاشتباك الجوي. أمريكا تسرق. حرفياً قامت الولايات المتحدة الأمريكية عقب انتصار دول الحلفاء على دول المحور في الحرب العالمية الثانية بسرقة أحد نماذج الطائرة هورتن 229 ونقلها من برلين إلى واشنطن وإجراء اختبارات تطبيقية على الطائرة السليمة. كان أكثر ما أدهش الأمريكان في تلك الطائرة هو قدرتها على تشتيت موجات الرادار القصيرة والطويلة والعرضية، مما دفع بهم للعمل لعشرات السنين على تطوير منظومات الرادارات في الجيش الأمريكي قبل البدء بتنفيذ تصاميم مشابهة للشبح الألمانية، إلى حين صناعة أول طائرة شبحية أمريكية من طراز F-117 والمبنية أساساً على هيكل الطائرة الألمانية. وفي نهاية الحديث عن واحدة من أكثر أفكار هتلر المدهشة والمستقبلية، يمكن القول بأن مسألة انتصاره على الدول الحلفاء كانت مسألة وقت لا أكثر، فالوقت لم يسعفه لتحقيق كافة مشاريعه العسكرية كالأبراج المضادة للطائرات التي تحدثنا عنها في فيديو سابق، أو القاذفة الشبحية والعديد من الأفكار التي لو تم تطبيقها لكانت ألمانيا في ذلك الوقت تقاتل جيوشا من ورق. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بأفكار هتلر في منتصف القرن العشرين؟ هل كانت أفكارا منطقية بالنسبة للإمكانيات والتطور التقني في ذلك الزمن؟ أم أنها هلوسات مجنونة؟